بون لهنايا غادي نبداو باناتومي فيزيولوجي. الاولى عندنا لي بارتي دو كور هيومان، غادي نشوفوا اعضاء تاع جسم الانسان. الاولى غادي نبداو بلا تيت، لا بارتي الفوقانيه، نبداو بالراس. عندنا لا كران هي الجمجمه، لا كران هي الجمجمه هذه. لا فاس هو الوجه. لو كوير شيفولو هي كما نقولوا حنا فروه الراس، سي بون. لو كو كاع نعرفوه هو العنق، ولا نوك هي الكفه تاع البنادم، الكفه. دون نروحوا لو ترون. لو ترون هو الجذع، هو يبدا هذا كاع نسموه جذع، هذا اللي هنايا نسموه جذع. عندنا لا توراكس، لا كاش توراسيك هو الصدر، هذوك هنايا. لي زابدومين هما هنا لي زابدومينو. لو دو هو الظهر. لي ريجيون لامبير وين يجو قالك ديغيير دو شاك كوتي دو دو، يجو في الشاك كوتي تاع لو دو، هنا في ما بين هادوك. عندنا لي فيس كاع نعرفوهم، والباسا، هادو كاع جايين في لو ترون، في هاد لا بارتي. عندنا الراس وعندنا لو ترون، بعد عندنا لي ممبر. لي ممبر هما عندنا الاعضاء الفوقانيه اللي هما اليدين، والتحتانيه سوبيريور هما اليدين، والتحتانيه هما الكرعين. نروح نشوفوا لي ممبر. عندنا لي ممبر سوبيريور. لي ممبر سوبيريور قلنا عندنا ليبول، نبدو فوق من الفوق، ليبول، من بعد لو بغا، من بعد لو كود، من بعد لافون بغا، من بعد لا بواني، من بعد الماء. سي بون. دوك تشوفوا هنا نكبر لكم باش نفهمكم في بون. هنا عندنا ها ولا ليبول، البغا، لو كود، لافون بغا، لو بواني والماء. سي بون. هادو في لي ممبر سوبيريور. نروحوا لي ممبر انفيريور. ممبر انفيريور شا عندنا لي هونش، عندنا لي هونش، لو كويس اللي هو الفخذ، لو جونو، لا جامب، لا شيفي والبيي. سي بون. هنا لو كان نكبروا شا عندنا لي هونش، عندنا الكويس، عندنا الجونو، عندنا الجامب، وعندنا لو بيي. هذه خطره طاحنا في التيست طاحنا هادو حنا نعمروه، طيك لا بلوبار عطاهم لك في التيست هادو. بون هنا عرفنا لو كور هيومان ماشي يتكون، جو هادو صوالح كاع نعرفوهم. بون لهنايا عندنا لي زاباغاي اللي هما الاجهزه اللي كاينين في الجسم، كيما عندنا جهاز التنفسي، جهاز الهضمي، جهاز. دوك نشوفوهم. عندنا لاباغاي لوكوموتور. هادي لاباغاي لوكوموتور شايله هو الجهاز العضلي الهيكلي، معناتها تاع الجسم كيفاش متكون، وشحال فيه من عضله وشحال فيه من شغل الهيكل تاعه، كما نقولوا حنا الكاركاس. صحيح. عندنا لاباغاي سيركولاتوار تاع الدوره الدمويه كاع نعرفوها، ريسبيراتوار تاع التنفس، ولاباغاي ديجستيف تاع الهضم، الجهاز الهضمي. عندنا لاباغاي جينيتو ايرونير تاع الجهاز البولي. وعندنا سيستم نيرفو اللي هو الجهاز العصبي. صحيح. سيستم نيرفو هو الجهاز العصبي. غادي دركا كل اباراي غادي من بعد نقروا عليها وكل وحده وش فيها. هنا غادي نروحوا لو سكوليت. شايله سكوليت قال لك سيغ سوتونيغ لي زورغان، غادي تدعم الاعضاء، سوتونيغ لي زورغان. عندنا بروتيج لي زورغان انترن، تحمي الاعضاء الداخليه. سير ايغالمون ا لوفيي او موسكل، معناتها غادي ترفد الموسكل، العضله غادي ترفدها. باينه بلي حنايا لو كان مجاش عندنا عظم في يدينا ولا غادي تكون عظمه كش نقولوا حنا مرخيه. هي الاوس ولا هذوك السكولات هي مجموعه من لي زوس، هما العظام، هي اللي ترفد هذاك الموسكل. قال لك لي زوس الاعضاء العظام ستوك دي سيل مينيرون، تخزن املاح معدنيه. il permet شاش يديروا هاد الاملاح المعدنيه دو لا فابريكاسيون دي غلوبول روج، غادي هما يكونوا لنا ولا يصنعوا لنا الكريات الدمويه الحمراء. الفورمي هاد السكولات كاع فورمي دو بارتي، متكونه من زوج تاع لي بارتي. عندنا لا بارتي الاولى نسموها لو سكولات اكسيال، نسموها لو سكولات اكسيال. هاد لو سكولات اكسيال ماش تتكون؟ عندنا تتكون من لا تيت، فيها الاولى الراس اللي فيه 22 زوس،
فيه 22 عظمه. عندنا لا كولون فيرتيبرال اللي هو العمود الفقري اللي فيه 26 اوس، فيه 26 عظمه. ولا كاج توراسيك اللي هو القفص الصدري فيه 25 اوس. دروك هذه نسموها لا سكيليت اكسيال، تتكون من الراس، لا كولون فيرتيبرال هاولا وهاولا القفص الصدري. تما عقلوا غير لا بارتي الفوقانيه، الراس، لو كولون فيرتيبرال والقفص الصدري. عندنا شتاني، عندنا الزوجه لو سكوليت ابونديكولير. لو سكوليت ابونديكولير باش تتكون من لي ممبر انفيريور و سوبيريور. دونك لي ممبر اللي بقاو لنا لي ممبر سوبيريور و لي ممبر انفيريور، من اليدين والرجلين هما اللي بقاو لنا. بقات منا وهوت هادو لي ممبر انفيريور، ولي ممبر سوبيريور هما اليدين اللي كنا نهضروا عليهم قبيله، ايبول، كود، اونج، بوانيي اكسيتيرا. هادي سكي كونسيرن لو سكوليت اون جينيرال. غادي دوكا نروحو نهضروا بالديتاي. قلنا كاين دو بارتي، نبداو بلا بارتي الاولى اللي هي لو سكوليت اكسيال. نبداو سكوليت اكسيال، قلنا فيها عقلوا معايا لا تيت، لا كولون فيرتيبرال ولا كاج توراسيك. كاين هادو ثلاثه، غادي نبداو نشرحوا بالواحد فيهم. نروحوا لو كران. قلنا الاولى بلي لا تيت تتكون من لو كران اللي هي الجمجمه. الجمجمه تاعنا باش تتكون، قال لك فيها هنا باش ما تخلطوش رانا بالبارتي. قلنا سكوليت اون جينيرال فيها دو بارتي، فيها اكسيال وفيها ابونديكولير. غادي نهضروا غير على الاكسيال دروك. الاكسيال قلنا فيها ثلاثه تاع لي بارتي، فيها الراس والعمود الفقري والقفص الصدري. غادي نهضروا دروك على الراس. الراس شافيه فيه الجمجمه اللي هي لو كران. قال لك لو كران وحدها فيها دو بارتي، تما عندنا لو كران ولا فاس. تما الجمجمه فيها لو كران ولا فاس. إلي فورمي دو 8 اوس. الجمجمه فيها 8 عظمه. صاي عندنا دو بير زوج زوجيين وربعه ان بير اللي هما فرديين. قالك il forme la boîte. هادو 8 عظام قالك فيهم زوج زوجيين وربعه فرديين. شا غادي يفورمونا، شا غادي يشكلونا لا بواط اوسوز. شا معناتها لا بواط اوسوز؟ معناتها غادي يشكلونا كيما نقولوا حنا الصندوق بواط، كيما بواط اوسوز اللي هي صندوق عظمي. اصلا الجمجمه كون نشوفوها شغل جايه هكا صندوق عظمي. à l'intérieur de lequel il y a لونسيفال. لونسيفال اللي هو الدماغ. غادي تسمى الداخل في الجمجمه غادي نتلاقاو 8 تاع العظام يشكلونا كل بواط. في الداخل غادي نتلاقاو فيها لونسيفال اللي هو الدماغ. سي بون، هذه كاع نتلاقاوها في لو كران. عندنا لو فرونتال اللي هي الجبهه. لو فرونتال هي الجبهه. غادي نبداو نشرحوا هادو دو بير شهماله و 4 امبير شهماله. عندنا قلنا زوج عظام زوجيين وربعه فرديين. نروحوا للجبهه. الجبهه نشوفوا اسكو العظم تاعها فردي ولا زوجي. لو فرونتال عندها اوس امبير اللي هو فردي. et médian il forme le fond et le plafond des cavités orbitaires et des fosses nasales. شا معناتها هذه؟ معناتها باللي هاد الاوس هو اللي غادي يشكل لنا جونغ لي فوس ناسال ولي كافيتي اوربيتير. شمالا هما التجاويف تاع الانف وتاع الجبهه، البلافون تاع جونغ الفاصاد تاعنا الجبهه. غادي كنت تجيبوكم تلقوا فيها عظام بيان سور. عندنا ليتمويد ولا سفينويد. هادو زوج، وحده في لاغوش وحده في لا دغوات. دوك نوريه لكم في جمجمه. هنا ماهوش كاين، ماهمش عاطينها لنا في بي دي اف. دوك نوريها لكم راني حوست عليها. ليتمويد عندنا هي قالك اوس امبير، باينه بلي شغل دوك عقلوا. عندنا اوس امبير في الفرونتال واحد، في ليتمويد وسفينويد عندنا اوس امبير تما ولينا في 3. وعندنا حنا 4 تاع لي اوس امبير. وعندنا في فلوكسيبيتال عندنا تاني اوس امبير. صاي عندنا 4. هادو لي اوس امبير عندنا في الليثمويد وفي الفرونتال والسفينويد والوكسيبيتال. عندنا هادو 4. عندنا قلنا ليثمويد ولا سفينويد هما اللي يشكلوا، هما العظام اللي يشكلوا التجاويف تاع الانف ويجوا مرتبطين مع الجبهه، مع العظم تاع الجبهه، وكل واحد وين جاي. دوك نوريهم لكم في فوتو.
بون هاي لو فرونتال اللي قلت لكم عليها الجبهه، هاي ولا العظم تاع الجبهه، ها ولا السفينويد، ها مالا هادو زوج منا ومنا سفينويد، وعندنا ليتمويد هادو من هاد لاكوتي منا ومنا. سي بون، هاي السفينويد منا وليتمويد منا، وهاي لو فرونتال الجبهه، وهذه كاع نسموها جمجمه. سي بون. بون نروحو لوكسيبيتال. بون هادو ليتمويد وسفينويد هادو اسماء تاع عظم داير كيما هكا، ماشي زعما حاجه كبيره ولا تروح تحوس ولا لا سينيفيكاسيون تاعها. نروحو لوكسيبيتال، هذا عظم وين جاي؟ لوكسيبيتال هذا العظم جاي في الخلف تاع الجمجمه، يجي وين وفيه ثقبه، هذيك الثقبه شايله اللي بيها غادي يلصق العظم تاع لا كولون فيرتيبرال تاع العمود الفقري. تلفت لي هاد اللوكسيبيتال قلنا عظم يجي في الخلف تاع الجمجمه وتجي فيه فتحه، هذيك الفتحه هي اللي غادي منها يلصق تاع العمود الفقري، العظم تاع العمود الفقري. هذا يقول لك il se trouve à l'arrière du crâne, elle est creusée dans large orifice، غادي نطلقوا فيها une large orifice, le trou occipital par lequel la cavité carnière communique avec la colonne rachidienne. هذا لا كانال راشيديان هو اللي يرتبط بلا كولون فيرتيبرال. سي بون. نروح لي طومبورو هما لي زوس تاني بير. دوكا كملنا مع لي امبير، نروحوا لي زوس بير اللي هما زوجيين. هما العظومه تاع اللي جايين منا تاع الودنين منا في هاد لاكوتي صاي، هادو نسموهم لي طومبورو. عندنا زوج، عندنا في هاد لاكوتي وفي الكوتي جهه تاع الود اليمنى والود اليسرى، هما لي زوس بير. هادو هما اللي انا نهضروا عليهم العظام الزوجيه. هذا الاول العظم الزوجي الاول. العظم الزوج هو لي باريتو هو تاني اوس بير et latéraux en arrière du frontal et dessus des temporaux. وين نتلاقاوها في l'arrière du frontal، هاي الجبهه l'arrière تاعها وين هنا، et au-dessus les temporaux. les temporaux قلنا راهم منا تما هو يجي هنايا. سي بون. هذه هي جمجمه راهم دايرين لكم فيها.